اللهم إني أسألك توفيقا في طريقي، وراحة في نفسي، وتيسيرا في أمري. رب أعوذ بك من شتات الأمر، ومس الضر، وضيق الصدر. اللهم لا هادي لمن أضللت، ولا معطي لمن منعت، ولا مانعا لما أعطيت، ولا باسطا لما قبضت، ولا مقدما لما أخرت. اللهم اغفر لنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب استودعتك أولادي وبيتي ورزقي وزوجي وأحبابي، فاحفظهم لي يا أرحم الراحمين. اللهم استرنا فوق الأرض ويوم العرض عليك. اللهم اهدنا واغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا سيئاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كبيدات ديالي، خواتاتي الغزالات الفنات، اش كتعاودوا؟ اموركم بخير، هانيين في امان الله، وليداتكم كلشي بخير. فيديو جديد نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ايوا اختي، كي جاكم هاد الزاز؟ كي جاكم هاد الزاز؟ وقولوا لي اين زاز اللي جا مع الزاز ديالي. يلا اقترحوا عليا اين sac وصباط اللي خديت اختي واين لون. المهم هادو اللي حبيت بزاف بزاف. المهم هادو عند ليديا، راه magasin في شارع الناصر، عندهم qualité ديال السيكان والصبابط غزالين عن تجربه. اختي خديت من عندهم شحال من مره، كيصدقوا لي صبيبطاتهم وصنيدلاتهم فنين. عندهم le choix، يعني دي غا جلابتك ولا لبيستك وارى لك الاختيارات. ايوا اختي لقيت عندهم حتى هاد الصباط، يلا دخلوه موديل جديد، واخا اختكم قديم عندها. عرفتي كنشري ليا بدر واقيلا في عيد ميلادي ولا عيد الحب، شي 3 سنين ولا 4 سنين باش شرا ليا cadeau. ايوا عاد خرجوا اختي la mode. ايوا صافي الزوينات ديالي. من بعد مشيت شفت اختي الشال جلاب، تيقولوا لي كي جاكم هاد الشيلان، هاد الكشخه ديال الامارات، الماركة المزيانه. المهم كتكون 3600 ريال، حيت كاينين ديال 2600 وكاينين ديال 3000 ريال. احسن وحدين الثوب ديالهم واعر هما هادو، بصراحة شكيل غزال. قولوا لي كي جاكم، حيت جلابه عندي mat، يعني الثوب ديالها ما فيش اللمعة، ال sac وصباط كذلك ما فيه حتى لمعه. قلت ناخذ شي شال يكون هكا فيه اللمعة باش شوية نتباراو. وكاينين حتى هادو ديال lycra، هادو ب 140 درهم الكبيدات ديالي، كيجيو هكا dégradé. وكاينين موديلات بزاف عنده هاد الدري، راه ولد جيراننا نيت حدانا. المهم هاد النهار خصصتو اختي، خرجت باش نشري شحال من حاجة نحيدها عليا باش نشوف اختي لوليداتي تاني نبدا نتجارى معاهم. عنده حتى هادو ديال الموبرا، تا هما فنين، تا هما ب 3600 lycra بالموبرا. ايوا صافي الزوينات، وعاد نرجعوا للكوزينه اختي ونوجدوا ان شاء الله فطورنا مجموعين الكبيدات. المهم اقترحوا عليا اينا sac و صباط عجبكم واينا شال عجبكم. يلا الزوينات غنتسناكم في التعاليق وندخلوا اختي دابا الكوزينة. اختي واخا اختكم مريضه غتوجد اختي واحد الفطور كيشهي وطبيله على حقها وطريقها. يلا انتي معايا الحويدقه ديالي. ايوا يا البنات، اختكم اليوم صباحه مريضه، والله الا مريضه، دقيله ضربني البرد البارح. ايوا ما نقولش لكم الشقيقة والراس واللحم كيعقرني وكلشي، الطيران ديالي فين خرجني. ايوا صافي طلعت دابا جبت داكشي اللي غنوجد الفطور. غندير اختي البايله خفان زربان هي اللي غندير. صافي جبت البقوله كانت عندي في congélateur غنشحرها. البروكولي اللي جبتو كنت غندير في الاول الخضار مع صدر الدجاج بالكريمه والشامبينيون، دابا ما غنديرهاش، نحيد هذا، نحيدو باقي ما ديكونجلاش. صافي جبت خيزو الليمون، جابت لي ورده نص كيلو الورقة عاد مشات دابا المدرسة. صافي الكروفيت هو كيديكونجلا هنا. شنو اخر عندي؟ صافي مطيشه حتى هي غندير تكتوكه، بدر كيبغي هكا شي حاجة يغمسها، ندير ليه تكتوكه مع البقوله. هنايا ابلي كبيت عليه الماء طايب، ارسل الارض، كبيت عليه الماء طايب غنسلقو، غندير واحد الشليضه. المهم اللي درتو غنشاركو معاكم اخواتاتي. اختي مغطيه بغطيت هادي. هذيك سميتها. المهم ما عقلتش على سميتها حيت كانت موسخه ما مغسولاش. صافي بلا ما نجبد حاجة اخرى، غطيتو، كبيت عليه الماء طايب وغطيتو بها. ثلاثة تغسلي في مره. صافي، الليمون غنديرو مع البنان والخوخ وال mangue والتفاح، عصير panaché. غندوز اول حاجة نجبد الروز glacé. شتي جبانه منقيه عندي، هاني حيدت عليا. خيزو هذا المقطع تا هو. باقا ليا الفلفلات مقطعين تا هما، خصني نجبدهم. خيزو هو مقطع. غنسلق كلشي. المهم خليكم معايا. اول حاجة زوينات، درت هنايا جلبانه، خيزو. المهم انا مقطعه الروز glacé ماشي العادي، مليحة باش كتسلق ليا هاد الخضيره بنينه، والكركم باش كيعطينا اللوين. كنديرش انا الملون في مره. هذا راه كيطلق اللون شوية، واخا راه طاحنا عليه بديه ولا واقيلا داك العظم ديال الخرقوم عظم كيديروا كيدردروا في ملون ولا الله اعلم. شنو قلت لكم؟ صافي، خيزو راه مقطع طريفات صغار، الجلبانه. غندير الماء طايب دابا وندير هادشي يتسلق، ما يطيبش مزيان، يبقى شاد راسو باش كيكمل في الطياب في الفران. ندير حبيبتي هاد البصيله وهاد الفلفله يتشحروا مع زويته، يدبلوا شويه. وغندير في مرة، بصراحة ما قاداش نبقى واقفه، غندير في مرة البقوله نشرملها. المهم راه فيها توم حتى هي، ملي غتطلق راه غنمعكها فيها، طايبه فيها. درت الزيتون، غندير اختي الحامض، حامض مصير، ندير هكا واحد المعلقة هذا المطحون. صافي، وشوية الكمون ومليحه. ولا كيعجبكم حتى الحار تقدروا ديروا السودانيه. الصوت بدا يمشي ليا. كمون، ندير السودانيه. بدر كتعجبو ملحة ما نكثرش. وزويته بلديه واحد شوية مخليه هنا في هاد القريعه للدواء. انا وليت كنجبدو نطيب به، ما بقاتش عندي زيت بلديه. والله الا تيبقى واحد القطيره مخليها للدواء، ولكن ضروري البقوله كتبغي اختي، كتبغي زيت بلديه. وصافي اختيتي، هنايا الروز تسلق ليا هو وخيزو وجلبانه. المهم راه خليت ناقصهم شوية الطياب، واحد المدة ديال 5 دقائق حتى ل7 دقائق غيكمل الطياب ديالهم. شحرت كيف ما شفتوا البصله والفلفله، ضفتها لداك الروز. وغندوز نشحر الحوت. المهم sépia ودرت الهبره ديال الحوت وزدت معاهم حتى الطريفات ديال الصدر ديال الدجاج والكروفيت. غنخليه حتى الاخر، ما غنطيبوش، بغيتو يبقى طري حتى نطفي على المقله عاد غنلوحو. وبالنسبة للتوابل ما درتش التوابل في الاول، صافي حتى الاخر وعاد ندير التوابل. هاد الطريقة ساهله غتجيك باش ما تبقايش واحله كل حاجة شحرتيها ديري معها التوابل. لا، ديري غير شوية الملح باش ما يطيبش باسل، ومع زويته صافي ودوزي شحري. البنات صافي الحوت ها هو تشحر ليا، لحت عليه دابا الكروفيت. درت معاه واحد الطريفات ديال السلمون كانوا عندي، ها هما تنقطعهم لحتهم دابا. شو كنقطع عشوائي بيديا، يد الفلاح نقية. صافي. بلاصة بوزروك حيت ما كاينش، غنديرو اختي شوية طحالب البحر كيعطيو داك النسمه ديال بوزروك حتى هما. وبدر هو جاي مسكين خدام اليوم في كازا، ايوا عاد جاي في الطريق، قدر قال لي غندوز للصخيرات، الا لقى صحاب بوزروك يقدر يجيبوا لي حتى الاخير ونزيدو. المهم انا قضيت بهذا الشيء اللي عندي اختي، واخا والله ما عندي شي جهد نكذب عليك. الفطور ديال اليوم قبلوا عليا وصافي. المهم كيف ما كنقول لكم ديما كنقضي باللي متوفر عندي. الله صافي البقوله شرملتها. هنايا درت تكتوكه مطيشه كانت عندي مكونجليه، قطعتها راه داكشي علاش طالقه الماء. غنشعل عليها دابا البوطه مجهده. صافي درت فلفله مقطعتها هي مكونجليه، قزبر معدنوس، تومة حكيتها، الملحة، معلقه صغيرة ديال التحميره، نص معلقه الكمون، ودرت شوية البزار، غير شوية ما تكثروش البزار. صافي وزويته. صافي نديها نشعل عليها البوطون، نخليها طيب في خاطرها. صافي الزوينات، العطريه اللي غنخلطوا بها البايله، درت هنايا راس ديال الثومه، ها هو حكيتو، معلقه كبيرة عامرة مطيشه الحك، تقريطه القزبر معدنوس، انا درت هذا مكونجلي. غندير البزار واحد المعلقة صغيرة عامره، حيت ما درتش كاع العطريه في مرة في التشحر باش ما بقاش كل مرة ندير هنا وندير هنا. التحميره كذلك معلقه صغيرة هكا عامره. الملح على حسب الذوق، ما نكثرش بزاف. وغندير الكبيدات ديالي العطريه ديال البسطيله، بسطيله ديال الحوت، راكي بحال دايرة بحال شكل العطريه ديال البايله. الا عندكم عطريه البايله ديروها حتى هي. معلقه، اين انت يا اختي؟ صافي ندير واحد المعلقة كبيرة هكا، ديرها معلقه صغيرة، يعني هاد ثلاثة المعلقات هما المعالق، معلقه كبيرة هي. هادو فيهم قشور ديال هذا، اش كيقولوا لهم، ديال الكروفات وداكشي. ندير شوية الزيت وتا شوية ديال الماء باش نخلط هاد العطريه. صافي اختي، الجهد غادي وكيتسالى ليا. ملي كنحس براسي الجهد خوا كنسكت، وكنحس بالجهد عندي كيفاش نهضر معكم مباشره، انا كنهضر. صافي خديت bol كبير، خلطت فيه مع الماء مطيشه وداكشي. صافي درت كلشي هنايا في هذا البانيو نقيقي ديال الكوزينة عندي. ملي كتكون عندي هكا كمية كثيرة كنخلط، وبالخصوص ماما كانت جاية هي وبابا وجاية عندنا كوثر. كوثر بصراحة خلاها راجلها غا تناضت. انا راه كنقول له البنات حرام عليكم بنياتي، رستو ليا الزليفه كاع السيريات يا اختي، شرموهم ليا مع مواعن. بصراحة انا كنخدم بمواعني كاملين كيف ما كتشوفوا، ما عنديش هذاك خبي هادي تيجيو الضياف ولا هادي. واخا كنكون غير انا وبادر ووليداتي، كنحط الطبيله مقوده، مويعنات زوينين. كيعجبني كل مرة نشكل في الطبيله بحله جديدة ويشوفوها بمنظر زويون. ايوا صافي، المهم خلطت كلشي في البانيو كيف ما شفتوا، وضفت هنايا هاد مطيشات. المهم مطيشه بغيتو تقردوها وتشحروها في الاول مع البصله والفلفله، تشحروها بحال البصله والفلفله وتضيفوها، ولا هاد الطريقه. انا كتعجبني هاد الطريقه، كتبقى طرية زوينه. صافي حكيت واحد جوج مطيشات، وهي مطيشه تكون طايبه، الا كانت قاصحة من الاحسن غتبقى شاده لكم الطياب، حيت كلشي طايب عندي، يعني كلشي عندها 10 دقائق الا تعطلات ها هي واجدة عندي البايله. صافي داكشي علاش درت واحد جوج مطيشات طايبين حكيتهم، صافي ضفتهم ليها. ها البايله ديالنا واجده. صافي كنتسنى بدر، ما بغيتش نطيبها في الاول، كنتسنى بدر باش يجيب ليا زعما بوزروق ونزيدو فيها، نشحرو نغسلو نشحرو ونزيدو فيها. ايوا صدقت programme كله تقلب في الاخر. المهم خليكم معايا ما نحرقوش المراحل، نتوما تعرفوا شنو درت. البنات غندير دابا الكريب. المهم ديما كنشاركو معكم للتذكير، كديروا نص لتر الحليب. المهم انا حيت درت هنا نيدو، عندي عابرة العبار ديالي، هو هذا نص لتر الحليب مع ربعه ديال الطحين force رطب، ندير كلشي ونطحن مع جوج بيضات متوسطين عندي، حيت وحده كبيرة وحده صغيره، المهم يكونوا متوسطين بجوجهم. هنا حيت متوفرين عندي هادو مع ال vanille. انا كيعجبني في ال vanille كندير ديما جوج ساشيات، قبيصه الملحة، السكر على حسب الذوق ديالكم، ما تكثروش. المهم غندير انا واحد 4 المعالق، حيت غندير بالبنان وسميتو والشوكولاط، ما نكثرش الحلاوة. والزبده، المهم كديروا 50 غرام د الزبدة. ما عندكمش الزبدة بغيتو تعوضوها بالزيت، عوضوا الزيت 4 المعالق كبار. انا عندي الزبدة وما فيها مندوبه. صافي ملي كنكون مريضه راه كنقول لكم كنقضي باللي اللي قديتي ليه. المهم غندير 4 ديال المعالق هكا عامرين ديال الزيت. صافي وغنطحنو كلشي اختي، كلشي غيتطحن، ونخليو الكريب ديالنا يرتاح شوية. صافي الزوينات ديالي، ها الخليط ديالنا واجد، نخليه يرتاح واحد شوية وندوزو نطيبوه. راه ما كيكون فيه لا خميره لا والو. صافي نمسح. اوه كي ضربني الضو هنا، علاش؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والله الا ضربني الضو. حيد هادي اللي يمشي يزعزعني. ولات كطلب الشرع مني هاد الماكينة مسكينه. واخا كندوز عليها ولكن ماشي داك المسيح مع الزربه. هذا الراس ديالها ولا معفن، خصني نحكو دابا. ما قاده، مريضه اختي، جايين الضياف، ما قاده. بقى تما صافي. هادشي اللي غيدار في la vaisselle غيدار صافي. جبت ال sole، ها هو غسلته. ال sole نقول لكم اش كندير ليه. كنبغي نقليه، تمشي لي يديا. اش كندير ليه؟ الملحة والبزار. الله، المليحه والبزار فقط صافي، وتقليو. انا اعوذ بالله من قلت انا مع مضروبة على الاعشاب المنسمه. غندير شوية كما قلت لكم، كيعجبني، كيعطي واحد المذاق زويون. صافي، غندير ليه الطحين. بغيتو ديروا ليه البيض والطحين، هكا تخلطوا الخليط الثقيل مع شوية ديال الحليب ولا الماء وتقليو به، كيجي زوين. بغيتو تخليوه هكا خليوه هكا وقليوه بالطحين عادي. الميرنا راهي ك décongeler ليا، حيت الميرنا كنجمعها بدر. علاش كنشارك معكم داكشي كيفاش كنظم؟ هانتوما ال sole نظمتو انا، درت وحيده حدا وحيده حدا وحيده بحال هكا، ودرت السولوفان، ودرت عاوتاني وحيده وحيده، درت السولوفان، قسمت بيناتهم. بدر الحالك لا جاو دار الميرنا كاملة جمعها ليا. دابا راه بقات مجموعه، هي باقا ك décongeler. هانتوما جمعه كاملة شفتوها. خليها دابا décongeler عاد حتى ندير لها نفس الاقامه. ايوا يا البنات، ها هو الكريم ديالنا لزيناتو. شوفوا شوفوا كيجي البنات. صوري صوري البنات، صوري البنات. شوفوا شوفوا. المصورة ديالي ريتاج ها. فوتوشوب. شنو فوتوشوب؟ عارفه شنو فوتوشوب؟ شنو هي؟ فوتوشوب هي تصويره. فوتو هي تصويره. فوتوشوب. فوتوشوب، فوتوشوب هي اللي كيديروا تصويره وكيلصقوا عليها شي حاجة. بحال دابا نتيا كيحيدوا لك دابا مثلا وجهك كيلصقوه في شي مرة واحدة اخرى، شي فيضان ديال شي ما كيديروا فيه بانه انفجار ولا شي لعبه، فهمتي؟ بحال هذاك هو فوتوشوب. ها الكريب شوف كي كيجي تبارك الله. ها انت ها انت تبارك الله. انا كنطيب فيه دابا، كنقلبو. باقي لي شي ثلاث الوحيدات عاد ندوز نعمرو معاكم. يلا البنات، ديروا like و subscribe باش يوصلكم الجديد. اي اي اي. صافي، هنا فواكه البحر، ال crabes وفواكه البحر غسلناهم، درتو كيتسلقوا اختي. كبيدات بدر باقي معطل وانا خصني ندير بايلا. يلاه وقتها هذا باش طيب. صافي، عرفتي اش غندير؟ غندير هاد الطيب وبغينا يجيب ليا بوزروك، راه شراه ليا ولكن باقي معطل، الطريق عامره. ملي غيجيبوا ليا نشحرو بوحدو، وكل طبسيل هكا نحط البايله، نحط فوق منها نحط لهم فوق منها بوزروك. مالك وليدي على كحبه كحبتي؟ يا ربي السلامه، وليتي كتخلعيني. واش وحلات لك ولا ضربك البرد؟ ها وحلات لك، خلعتيني. صافي، نقاده ونوريكم التزيين اللي غندير ليها. ايوا صافي اختي، بالنسبة للتزيين، تزيين خفيف ظريف. شديت الحامض هكا قطعته طرونشات، كنقطعو على نصوصه، كندورو هكا باللاطه ديالنا اللي فيها البايله وصافي. كندير كروفيت هكا royale من الوسط. نسيت ما قلت لكم، درت ال crevettes royales حتى هو، شحرت شي وحدين وقطعتهم هكا طريفات وسط البايله، كيقسموهم على جوج، كتبان هكا عامرة بالحوت. ايوا صافي، حاولت هكا قاديتهم ودرت الفلفله خضراء دواور والفلفله حمراء. ما عنديش دواور، ما بقاتش عندي صحيحه. درت هذه اللي congelée هكا طرونشات طوال، درتها وسط الكروفيت. شو كيعطات المنظر، حتى هو زويون. المهم كيف ما قلت لكم كنتفنوا صافي. وشديت هكا واحد الحامضه صحيحه كنقطعها بهذا الشكل، راه موضح راسو. كتخشيو الموس وحاولوا تخشيوه مزيان وتبقاو تخالفوه هكا. هنا راه ما خشيتوش مزيان وعاودت باش تحل، تبقاو تخالفوه، كيعطيكم هذا الشكل زويون بصراحة ديال الحامض. صافي، درت هنا وحيده وهنا وحيده، نص هنا ونص هنا وصافي، ودرتها في الفران كطيب حيت ما بقاش بزاف الوقت هنايا. صافي، دزت درت الكريب نعمرو. درت الكريب، راه شفتوني درتو. المهم ما ديوش على المونتاج. عرفتي كنزرب ونقول مازال بغيت نحط الطبلة باش منين يوصلوا مع شادين الطريق، قالوا لي غنوصلوا مع المغرب، قلت باش يوصلوا مع المغرب يلقاو زعما الطبلة واجدة. صدقنا والله الا بقينا كنتسناوهم شي ساعة لا ربع تقريبا، فرقنا الصيام، عيطنا لهم قال لك الطريق مبلوكي راه باقا لنا شي ساعة. قلت لهم ويلي، قال لك والله الا باقا شي ساعة نكونوا عندكم. ايوا صافي فرقنا الصيام باللي قسم الله. ماما كانت دايرة حريره، شربنا حريره وداك الشيء. انا ما شربتش بصراحة الحريره، انا حدي كنجلس يا اختي في الطبلة كندير داك التميره وداك كويس الماء كنفرق بهم الصياب صافي، وكتجيني واحد الرخوه كنترخى الماكلة، ما كنبقاش قاده نهز يديا، بقاو تجري جري جري في الكوزينة. ايوا صافي. المهم هنا بالنسبة للكريب ديروا الحشوه اللي كتعجبكم، تقدروا ديروا غير الشكلاط، الشكلاط ومكسرات. المهم انا درت اللي متوفر عندي، الشكلاط دهنته كيف ما شفتوا، ودرت هكا البنان طرونشات صافي، ودرتو على هذا الشكل مثلثات، والتزيين درت هكا sauce chocolat من الفوق وصافي. كون خدمت عقلي كنت غندير حتى هكا شوية ديال الفرامبواز، عندي الفواكه الحمراء كون درتها من الفوق كانت تعطي منظر زوين. ماما جابت معاها القوق مسلوق اختي، جابت معاها الحريره، جابت معاها مخامر، خبز الشعير، والكفته خضراء. قالت لي نطيبوا طاجين، قلت لها ما غنطيبوش طاجين صافي، الله يخلف الله يقوي الخير، كاين الخير تبارك الله وصلى على النبي، ما عندناش نزيدوا الكفتة. ايوا صافي حنا بديت كنعطي الورده تحط اللي صاوبتها، كنعطيها لها تحيد عليا من هنا صافي، ونغطي الطبلة. الحوت عاد نبدا نقليه، باقي شوية الحال وصافي. وشوفي طلعت لي بحال السخانه، شوف كي تزنقت، طلعت لي بحال السخانه وفيا واحد الرعده. شوفوا شنو لبست باش سخنت قبيلة، ولبست تحت منه body ديال الموطره سخون هو والكولون وشنو اخر، وراسي حزمته. ايوا صافي. ها انتم اختي، ها هو بوزروك جابو بادر، بغيت نشحرو، قالت لي ماما لا خليه حتى الغدا وديري طاجين. الاقتصاد اختي الاقتصاد. قالت لي راه البايله تبارك الله عابرة بالحوت صافي، هذا قالت لي بلا ما ديري، حيت درت فيها ديك الطحالب في البحر وغنرافقها بهذا الحوت هذا ديال، انا نجبدو لكم les crabes وداك ما عرفتش كيقولوا ليه هذا، اش كيقولوا ليه هذا ماما، هذا شنو سميتو؟ فين هو؟ هذا les crabes؟ لا كراب، وهذا هذاك سوا بحال البحر، هذا غنزوق به صافي بلا ما ندير بوزروك، وراه بحال البوزروك بحر كبير. وقلت نشارك معكم هاد الحيلة بالنسبة للبنات اللي ما عارفينهاش. انا شفتها وجربتها، عجباتني. ملي كيكون عندك هكا الحوت اللي صغيور ما تبقايش مشطونه مع اختي كل وحده ولا جوج تفنديهم في الطحين. هاد القضية زوينة، كديري الطحين في البلاستيكه وتلوحي الحوت ديالك صافي، وكتحركي كلشي، ها هو كله كيتلبس بالطحين ودوزي قلي. والله الا داك الطريقة ساهله، حطيت القليه الاولى في المقله، حيدتها القليه الثانية كاع ما بقيت مرونة مع داك الطحين وهو كيطير لك هالروينه. ملي كتسالي كتجمعي داك الميكه ديالك، كان الطحين كثير، انا المهم ما كنديرش الطحين كثير، المهم الا كنتي انت كديري الطحين كثير خليها هكا جمعيها وخشيها في الثلاجة تعاودي ديري بها. ما درتيش الطحين كثير كيف ما انا، يعني حدو قدو صافي، كتلوحي عليك داك البلاستيكه وانت محيده عليك الروينه، محيده عليك داك الطبسيل ثاني عاد جلستي تغسلي فيه، ها هو فيه الطحين يبس فيه الا قاصو الماء. راكم عارفين معاناتنا اختي، معاناة وحده، راه ما كاينش انا تكون معاناتي بوحده وانت. المهم حنا العيالات المغربيات شقانه واحد وروينتنا وحده، كلشي كنتشاركوا فيه. ايوا صافي، ها نتوما بالنسبة لل plat ديال الحوت ها هو درت ليه هذا الشكل هذا، فواكه البحر اللي سلقت درتهم من جناب، فرشت ضروري قزبور بعدنوس من التحت اللي غسلته ونشفته، والصولو الميرنا درتهم هكا الوسط، عرفتي جاو غزالين، وحتى الطياب ما عطيتهمش الطياب. شوفوا الحوت كل ما عطيتوش الطياب والحرارة بزاف وسميتو كيبقى طري وكيبقى زوين، وبالخصوص ال saumon الميرنا ما كيبغيوش زعما الحرارة، ما كيبغيوش يطيبوا بزاف كيبسوا. صافي غير صهدتهم عرفتي جاو فتيتين غزالين وبداك العطريه غزالين، جاو في المذاق مع داك الاعشاب منسمه، يا سلام. ايوا صافي هنايا كلشي واجد اختي، كنت غندير شليضه بداك ايبلي اللي سلقت راه هو كيشوف فيكم، والله ما درتها صافي، قلت تبارك الله كاين الخير. صافي ما غنديرهاش الغدا ان شاء الله ونشاركها معكم، كتجي حتى هي روعه. ايوا صافي، وها هي طبيلتي اختي كي جاتكم. العصير كيف ما قلت لكم درنا banane، fraise، خوخ، شنو اخر، البوعويد مع الليمون صافي. كديري بوعويده ولا زعما كل حاجة من ال dessert وحيده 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 مع الليمون كطحني، راه تبارك الله كيجي خاطر وغزيول صافي. وهذا اللي اختي صحي كنشربو اختي بزاف دابا في رمضان، واخا راه نفاخ ليا مصراني حيت الليمون، ولكن ما عندي ما ندير. اسكتوا لما هادشي ما تجينيش الجلابه مع كرشي ولات قدا قداش. هذا فيه الباربه وخيزو والليمون فقط اختي، مزيان هكا اختي كيعطي الطاقة. ايوا صافي، وها هي طبيلتي البقوله زينتها بشوية الهريسه من الوسط اللي بغاها. بيتزا تعمرناهم بالصدر ديال الدجاج والفلفله والبصله والفرماج، كيجيو روعه حتى هما. الكريب كيف ما شفتوا، تكتوكه جات ما نقولش لكم. ونوريكم اختي عاوتاني شنو جاب ليا نسيبي. فاتحة راه كتسمعني كنقول نسيبي وكتجيها الغيرة. ايوا الله يحفظو ويطول في عمره، تبارك الله ديما مكبر بيا وكيجي وما كيجيش بيديها اختي خاويين، ديما يدي تبارك الله عامرين، والله يخليه ديما يديداتو عامرين ان شاء الله بالرزق. Unboxing اخوتي انتم، unboxing حلوة الموسم. جاب ليا نسيبي. ويلي ويلي، تخلي الصوت. جاب ليا نسيبي ماشي انت. ما انت امك كتجي طويلة. جايبه لك النسيب انايا. ايوا اللحظة الحاسمة المتكررة دائما، انفطروا كنوضوا نتجاراو، نوض خويت الطبلة يا اختي وقولي ما خويت، الماعن تبارك الله فيهم البركة، ولكن الحمد لله اختي داك la vaisselle دايرة معنا زوين. شوفوا اختي والله ما كليت انا البايله ولا وصلت لي انا، شوفوا حقي راه باقي في الطاوه. شكون اللي باقي تما حقه؟ شكون كنتفكر شكون اللي ما كلاش قال لي خلي لي حقي معاك. والله ما قدرت ناكلها، صافي كانت تسقم مع الطياب، والله الا كانت تسقم، وشعري ولا كيطيح ليا، ما بقيت كندير ليه داك العشوب، ما بقيتش كنديرهم، ومع قلة الماكلة. الله يسلم يكون جاني شي فقر الدم ولا هادي، حيت الشعر كيتغدى اختي منا، ماشي راك تبارك الله راه كتشوفوا كندير الماكلة وكندير داكشي صحي، ولكن باش ناكل كنتسقم صافي، كنشرب الماء مع stress وداكشي ما كان فهمتوا، صافي ما كناكلش مزيان مزيان. مازال البارح والله الا كليت شليضه، كليت شي جوج طباصل. ايوا صافي حبيبتي، شتي خويت الطبلة وحيت كلشي، ورده كيف ما قلت لكم كتغسل المعينات. ايوا والسلطان ديالنا راه هو مجبد، هو ولد اختي، هذاك والد جبد اختي. حتى نتوما رجالاتكم عطينا الجباد ولا كيعاونوكم في هذا رمضان؟ قولوا لينا شنو كاين. لا بدر مسكين كيعاون مرة مرة، الله يحفظه. وهنا الكبيدات وصلنا لنهاية الفيديو.